أطلقت السلطات المصرية اليوم الأحد القبض على الفنانة غادة إبراهيم بتهمة إدارة شبكة للأعمال المخلة بالآداب بمنطقة المعادي جنوب القاهرة. وقال مصدر أمني مسؤول إن التحريات كشفت تورط سيدة تدعى فاطمة أحمد محمد حسين وشاهرتها قطة في القضية، حيث قامت باستئجار الشقة رقم 9 بالطابق 16 بأبراج المعادي بغرض إدارتها لأعمال مخلة واستقطابها لمجموعة من فتيات الليل للعمل في الشقة. وتبين تورط الفنانة غادة إبراهيم في هذه الشبكة بعد التأكد من امتلاكها 4 شقق بالعقار لممارسة نفس النشاط. وأضاف المصدر أن قوة من مباحث الآداب قامت بمداهمة الشق، وتم ضبط السيدة فاطمة وعدد من الفتيات في أوضاع غير لائقة، كما تم العثور على أعداد كبيرة من الخمور. وبمواجهة المتهمات اعترفا بارتكابهن أعمالا مخلة مقابل مبالغ مالية تصل إلى 3000 جنيه في الليلة الواحدة. وقال المصدر إنه تبين أن الفنانة تتقاسم نصف هذه المبالغ مع الفتيات، وهي تمتلك 4 شقق سكنية في العقار يتم فيها ممارسة الأعمال المخلة. وقد أمرت نيابة دار السلام بحبس الفنانة غادة إبراهيم بتهمة إدارة مسكنها لأعمال منافية للآداب 4 أيام على ذمة التحقيقات، كما قررت عرضها على الطب الشرعي لبيان تعاطيها المخدرات من عدمه. يذكر أن غادة إبراهيم ممثلة من مواليد العام 1972 بالإسكندرية، درست الباليه في المدرسة الإيطالية بالإسكندرية، ودرست العزف على العود في بيت العود مع عازف العود العراقي نصير شم، وهي تجيد الغناء والرقص الإيقاعي. وعملت بالإعلانات في بدايتها مع غادة عادل وياسمين عبد العزيز، إلى أن تحققت أمنيتها بالعمل كممثلة، ولم يختصر عملها بالتمثيل في مصر، حيث شاركت بالعديد من الأعمال العربية. وشاركت غادة إبراهيم في مثل سلات، المسداوية، إحلام وردية، القضاء في الإسلام، العصيان الجزء الثاني، الكومة، ابن الأرندلة، العطار، و7 بنات، مطلقات صغيرات، وهزمتنا، امرأة حوار، وقصور، طريق السراب، عطاء بلا حدود، سر اللعبة، رحيق الفوارس، نساء في الغربة، حبنا الكبير، القرمطة، طيارة ورق، حكاية مجنونة، البنات، لا أحد ينام في السكندري، الفريسة والصياد، ناصر، عربي، لندن، أسمهان، أغيال شمس، الصفعة، أبنى موت، واو، النار والطين. كما قامت بأدوار مختلفة في أفلام قشر البندق، واو، طأطأ وريكا وكاظم بايك، واو، علاقات مشبوهة، واو، بونو بونو، واو، الإمبراطورة، واو، يمين طلاق، واو، حبيبتي من تكون، واو، حائط البطولات، واو، أيسانسير 5 نجوم، واو، يوم ما أتقابلنا.